اشترك في القناة وفعل زر الجرس ليصلك كل جديد من قناة عزيز. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم اخوان ديالي اخوات. اليوم قررت ندير لكم هذا الاكزام ديال الجبر ديال اس 1 ديال العام فايت ديال اس ام بي ديال الاستاذ بروف مروان اللي كيقرينا نيت. المهم نبداو دابا هاد الكيستيونات معكم. كيستيون دو كور هي الاولى اللي كتحط دائما في الديبار، عاد كيجي الكيستيونات ديال الفهم. دابا قال لك عندنا واحد او اف هما واحد جوج ديال كا اسباس فيكتوريان، يعني شي هما اسباس داخل واحد اغ ولا سي، يعني كا كيشير الاغ او سي. ولتكن واحد اف من او لاف اون ابليكاسيون لينيير، سوا واحد جي من جي واحد حتى لجي ان كتكون واحد فامي هي جي واحد حتى لجي ان، بحيث ان ينتمي إلى une famille génératrice de IL من L1 حتى LP P ينتمي إلى une famille libre de F. إذا خوتي إن شاء الله غنبداو نجاوبو على هذا السؤال كيستيون بكيستيون، على هذا الفرض كيستيون بكيستيون، وإن شاء الله تستافدوا معايا في هذه الحلقة اللي غتكون شي نص ساعة ولا هكاك في هذا الفيديو إن شاء الله. وما نساوش ديروا اللايك الى عجبكم الفيديو، اشتركوا في القناه باش يوصلكم مزيد من الفيديوهات من هذه القناه ان شاء الله، باش تدعموني نشر لكم مزيد من الفيديوهات الا بغيتوهم طبعا. وبالنسبه للكور بان لي بلي انكم ما باغينش الكور، زعما عدد الفيو السوايع ديال المشاهده في الكور كتكون قل بكثير من لي زيكزامات بالنسبه لاشين ديالي. لذاك السبب قلت مع راسي انكم غير مهتمين بالكور باغين اكزامات، اذا نحط لكم اكزام باش ندوزو الاناليز ان شاء الله. اذا نبداو ان شاء الله. عندكم هنا لابليكاسيون اف فيريفي. هاد اف شنو هي؟ بدا اف اف اون ابليكاسيون لينيير من او لاف. ابليكاسيون لينيير كنعرفوا عليها حسب الكور. الا رجعتي للكور غتلقى بلي انه هاد الجوج هما ديال الشروط، هاد الجوج الاولين هما الشروط ديال باش تكون واحد فونكسيون اون ابليكاسيون لينيير. اذا اف ابليكاسيون لينيير فيريفي هاد الجوج الاولين، ما عندهاش شي علاقه بلي ان اف لي زيرو او يخالف اف زيرو اف ولا اف في امبير، هادشي ما عندوش حتى شي علاقه باف. دابا السؤال الثاني غندوزو السؤال بسؤال كل تمعن ان شاء الله، وغنوقفوا على كل حاجه بخاطر حتى ندوزوها. وبالنسبه لهاد كيستيون دو كور غنديرهم غير يعني عرفوا كوشيون نشرح علاش. وبالنسبه للكيستيون اللي ديال الفهم غنديرهم كتابيا واخا اتفقنا ان شاء الله. اذا دابا غندوزو لهاد السؤال الثاني اللي كيقول سي الديمونسيون ديال او كتساوي ان، الوغ زعما اللي كان ديك الديمونسيون ديال او كتساوي ان. نفهموا بعدا شنو هي هاد ان هي عدد الاليمونات ديال الجي، و الجي سي اون فامي جينيراتريس ديال او. سي ديمونسيون ديال او كيساوي ان، الوغ لا فامي جي اي اون فامي جينيراتريس مينيمال. هاد العباره صحيحه. علاش؟ واخا شدوا الكور ان شاء الله ديال هاد الاستاذ، سيروا الكور ديال اسباس فيكتوريال صفحه 16 غتلقاو فيها بلي انه toute autre base de E contient exactement n éléments. On dit que E est de dimension n, E de dimension n, يعني dimension de E qui s'appelle n. Et on note dimension E qui est égale à n. Par convention, on pose dimension de 0 égale 0. Toute partie libre contient au plus n éléments. Toute partie génératrice, c'est une partie génératrice, contient au moins n éléments. au moins على الأقل خاص يكون فيها، على الأقل خاص يكون فيها n éléments. هادشي كيعني بأنها مينيمال، يقدر يكون أكثر من n. الثانية خطأ حيث الأولى صحيحة، يعني الثانية خطأ. داكشي باين بلا ما نديمونطريو. لا فامي جي est
est une base de la famille G est une base de باش تكون باز خاصها تكون جينيراتريس وتكون نون لي حسب ما اعتقد انا. فهنا قالوا لنا بلي انها سي اون فامي جينيراتريس دو فامي جينيراتريس. ما عرفناش واش هاد الجي ان والجي دو حتى الجي ان واش ليي ولا لا، لذلك السبب ما يمكنش نقول عليها انها باز. ما يمكنش نقول عليها انها باز لانه متاكدينش واش هادو واش ليي ولا لا. يعطونا حنا هما الديمونسيون ديالو ايكال ان، ولكن بما انهم عطاونا الديمونسيون ديال او ايكال ان فهادشي كيعني بلي انها باز. كيف ذلك الديمونسيون و جينيراتريس و ليبر وداكشي كله مرتبط. الا عطاك فامي جينيراتريس كتكون من ان اليمون مثلا والديمونسيون ديال داك لونسومبل كيساوي ان، فهادشي كيعني بلي انها باز ديريكتومون بلا ما تقلب على ليبر. وبما انها باز دونك او غيكون في الفيكت ديال جي ان جي دو حتى جي ان. الفيكت اش كتعني؟ يعني هو موجه بدوك متجهات جينيراتريس. المهم الفيكت ديال جي هي جي ان حتى جي ان. دروكا السؤال الثالث ديمونسيون ديال اف كتساوي بي. الوغ بي هي هاد الاليمونات اللي كاين في ال هو سي اون فامي ليبر، كنعرفوا بليها بانها فامي ليبر. نفس الشيء الا قال لك ديمونسيون ديال ان ديمونسيون ديال او كيساوي ان و هذه سي اون باز و كنقصد جي سي اون فامي جينيراتريس دونك سي اون باز. كذلك هنا بما ان ديمونسيون ديال اف كيساوي بي و ال سي اون فامي ليبر دونك سي اون باز ديريكسيون. عندك هنا السؤال الثاني هو الصحيح.